محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مره بن كعب بن لؤي بن غانم بن فهير بن مالك بن ناظر بن كنانة بن حزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضار بن نزار بن معاد بن عدنان محمد بن عبد الله بن عبد المطلب.